حد عايز يتجوز، انا حاسه ان انت يعني بيقول لك ايه اللايتس ار اون، انه عندك دلوقتي اللمبه اللي هو ايه الاشاره خضراء وانت مستعده انت عايزه تتجوزي. اتخطبتي مرتين وما حصلش نصيب، صح. بتبقى الاسباب فعلا كبيره من وجهه نظرك بحقه حقيقي يعني بعد ما عدى وقت بتشوفيها، ولا بتحسي ساعات ان هو لا قلق برضو؟ اسباب مش هتخلي الجواز يتم اصلا. ما هو انا يعني ممكن ابقى مرتبطه بحد سنه سنتين ثلاثه، بس في مشاكل احنا مش عارفين نحلها سوا مع بعض، فاحنا لو اتجوزنا هنتطلق. طب وليه ما اخدش الخطوه بقى؟ او شخص مثلا ما حافظش على وعود مثلا. طب ما انت ما حافظتش على الوعود واحنا لسه مخطوبين، ده احنا لسه يعني بندي وعود بقى ونلتزم بيه عشان نوري اللي قدام نطمنه، نوري الشخص التاني بالامان. فلو انت ما عرفتش تعمل كده، طب احنا هنتجوز ليه بقى؟ ده انت بعد كده بعد الجواز بقى هيطلع عيني، فعلى ايه؟ فباخدها من قصرها واخلع. واخلع